هاد القبطه ديال الربيع كيبيعها الفلاح ب5 دراهم. شو تبارك الله. شحال هذه القبطه اللي في يديك؟ وحده ب60 وجوج ب100. والكبيره؟ والكبيرة داها الشناق الكبير. الله الله. بلادنا بلاد الخير، ولكن الشناقه ما كيخليوناش نحسوا بالطعم ديال الخير ديالها. كنا 100 درهم كتجيب لينا قفة عامرة بالخضره وباللحم، دابا 100 درهم يلاه تجيب لي كيلو اللحم. بعض البياعه والشرايه الله يهديهم ما كيقنعوش بالقليل. الناس الاولين كيقول لك قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. رابح من هادشي؟ اللي رابح من هذا الشيء هو الشناق الكبير، كاع ما كنشوفوه، كنشوفو غير مول ال triporteur اللي يستاهل الربح، كيجيك حتى لباب الدار وكيجيب لك الخضره. يلا كيربح 10 في القبطه، واش يديرها الموتور ولا ياخذها هو؟ حتى المواطن راه كيتحمل واحد جزء من المسؤولية ديال هذا الغلاء هذا، لانه ملي كتشوفوا شي حاجة غالية كلشي كيشريها. ديروا الاسراف ماشي من صفات المسلمين. هاد القبطه كاملة الفلاح كيبيعها بدرهم وكتوصل للمستهلك ب5 دراهم. ها الفلاح ها هو خدم وسقى وداوى ونقى. شو الكرافس تبارك الله. هاي هاي تبارك الله، ها الكرافس تبارك الله، هاي تبارك الله ما شاء الله.